السلام عليكم، أهلا بكم من جديد على قناة دكتور لايف. إذا كنتم مشاهد على القناة، أنا اسمي محمد وأنا طالب طب. أبدأ يومي الساعة 8 صباحا، وعند استيقاظ من النوم أقرأ كل الرسائل وأحاول أن أرد على معظمها، وبعد ذلك أنهض من السرير لفتح الستائر والنظر من الشرفة إلى الخارج. وعند فتح الستائر أنظر إلى الخضار، أستمع لصوت العصافير وأرى السماء الزرقاء. وبعد ذلك أقوم بترتيب سريري، فهذه أول مهمة يجب عليك القيام بها في اليوم، وبهذه الطريقة تكون قد أنجزت أول مهمة لك. عند الانتهاء من ترتيب السرير أذهب لتناول طعام الفطور، ومن ثم أذهب إلى الغرفة للبدء بالدراسة. ولكن قبل البداية بالدراسة أقوم بترتيب الغرفة وأسوي الفاكيوم، وبهذه الطريقة تكون الغرفة مرتبة نظيفة وجاهزة للعمل. عند جلوسي على المكتب أقوم بتنظيف شاشة الماك بوك. بهذه الطريقة عندما أنظر إلى الشاشة كل يوم طوال النهار تكون نظيفة وبدون أي غبار. عند الابتداء باليوم أنظر إلى المخطط إليه بهذا الأسبوع، وبعد ذلك أنظر إلى التطبيق Things 3. بهذا التطبيق أضع كل ما علي القيام به مثل التودو ليست، والجميل بهذه التودو ليست أنها فعلا ذكية وجميلة بنفس الوقت. ومثل ما ترون في الجهة اليسرى هنالك categories، وبهذه الطريقة تستطيعون تفريق المهام التي عليكم القيام بها إلى عناوين مختلفة. عند انتهاء من هذا التطبيق أنظر بسرعة إلى الرسائل لأرى إن كان هناك شيء عاجل علي الرد عليه. إن لم يكن هناك شيء عاجل أتركه للمساء. وهنا أستطيع البدء بيومي الدراسي. أبدأ بطباعة الأوراق الأساسية، مع أنه نادر جدا أن أستخدم المطبعة، وهذا لأنني أحاول أن أستخدم أقل كمية من الأوراق ممكن للحفاظ على البيئة. فأبدأ بتلوين الأسئلة المهمة وبالتخطيط، وبعد ذلك أقوم بتلوين العناوين، الكلمات المهمة، الأدوية، الأمراض وكل ذلك. عند الانتهاء من هذه الطريقة أكون قد قرأتها لأول مرة، وأبدأ بصناعة برنامج في مايكروسوفت إكسل. وعند الانتهاء من كل تشابتر أضع ذلك التاريخ في الجدول. بهذه الطريقة بعد عدة أيام، بعد يومين أو ثلاثة، أستطيع الرجوع إلى هذا الشابتر ومراجعته من جديد. بعد ذلك أستخدم تطبيق نوشن، وتطبيق نوشن أستخدمه لمدونة الملاحظات التي قد أكون أخذتها في المحاضرات. تطبيق نوشن هو تطبيق رائع جدا وأتكلم عنه بفيديو آخر، ولكن مثل ما ترون على اليسار عندي كل الكاتيجوريز، وكل كاتيجوري منظمة إلى شيء معين. وعند انتهاء من قراءة الملاحظات التي تكون في برنامج نوشن أبدأ توقيت الدراسة. وأنا شخصيا أستخدم طريقة بومودورو تكنيك، وبهذه الطريقة لا أتعب كثيرا. فهنا قد أكون قد بدأت بالدراسة، أقوم بتدوين ملاحظات، أقوم بتلوين العناوين المهمة والمفردات. وعندما يكون هناك شيء لا أفهمه بالملاحظات أنظر إلى الإنترنت وأطلع وأقرأ لمحاولة استيعاب ما أدرسه. بعد مرور ساعتين أو ثلاثة أقوم بتمرين عضلاتي، لأن الجلوس لمدة طويلة غير مفيد للصحة، وهذا شيء مهم يجب عليكم اتباعه. بهذه الطريقة قد أكون حركت الدورة الدموية، وبنفس الوقت قد أكون حركت العضلات. عند الانتهاء من ذلك أتناول طعام الغداء، وعند الانتهاء من طعام الغداء أرجع إلى الغرفة وأستريح قليلا. مثل ما ترون على الآيباد قد أقوم مثلا بمشاهدة فيديوهات على يوتيوب، قد أقوم برد على رسائلكم، أو بكل بساطة اكتشاف أشياء جديدة على الإنترنت. عند الانتهاء من الاستراحة أقوم بصلاة الظهر وأبدأ بالدراسة من جديد. مثل ما ترون هنا أقوم بوضع ملاحظاتي من مايكروسوفت وورد في أنكي، وأنكي هو تطبيق قد تكلمت عنه في فيديو سابق بإمكانكم مشاهدته. ولكن أكثر شيء مفيد من أنكي هو التكرار المتباعد والاستذكار النشط. عند انتهاء ساعتين وثلاثة من الدراسة أقوم بأخذ استراحة جديدة، وبهذه الطريقة أخرج إلى الخارج وأتمشى وأنظر إلى الطبيعة وأستنشق الهواء النقي. وبهذه الطريقة قد أكون
فسحت عن نفسي قليلا ونظرت إلى خلق الله. أحيانا إن لم أقوم بالتمشي في الخارج أقوم بالتمرن في المنزل كتمرين رياضي لمدة ساعة. عندما يحين موعد المغرب أقوم بصلاة المغرب، أتناول طعام العشاء وأرجع إلى المكتب للدراسة. مثلما ترون هنا أقوم بوضع كل الملاحظات التي كتبتها على الورق في الخرطوم، وبهذه الطريقة أستطيع النظر إلى ملاحظاتي في الخرطوم، في الآيفون، في الآيباد، عندما أريد، حيثما أريد، وقتما أريد. عند انتهاء من اليوم أقوم بإغلاق اللابتوب، أقوم بترتيب المكتب، وبهذه الطريقة يكون جاهزا إلى يوم جديد غدا بإذن الله، ويكون كل شيء مرتب ويكون كل شيء نظيف. وهنا تكون قد أصبحت الساعة 11 مساء أو أحيانا حتى 12 الليل، وعند الوصول إلى هذه النقطة في اليوم نهاري الدراسي قد يكون قد انتهى، فأقوم بصلاة العشاء وأبدأ بقراءة بضع صفحات من القرآن الكريم. عند الانتهاء من القراءة أطفئ الضوء وأخلد إلى النوم. أتمنى أن يكون قد أعجبكم الفيديو. إذا أعجبكم لا تنسوا وضع اللايك، الاشتراك بالقناة ووضع تعليق في التعليقات. وإذا كنتم تريدون التواصل أو النظر إلى يومياتي فبإمكانكم متابعتي على انستغرام. وبهذه الطريقة قد يكون قد انتهى فيديو اليوم. شكرا على المشاهدة والسلام عليكم ودمتم سالمين.